مساء الخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل معانا حاجة حلوة كده بالبسكوت السادة وخفيفة ومش مكلفة وبسيطة قوي في 5 دقايق. طبعا احنا معانا اول حاجة بكون بسكوت سادة، اي بسكوت سادة، ومعانا حباية موز، حبايتين موز وحباية تفاح، معانا كيس كريمة، كيس واحد، وكوباية اللبن بتاعته اهو هنضربهم دلوقتي. ومعانا في الطبق ده معلقة كاكاو، اي كاكاو موجود عندك. انا النهارده ما عنديش غير كاكاو عادي اللي هو للشرب اهو، ده خدت منه معلقة، لو خام هيبقى احسن طبعا. وده معلقة شوكولاتة، ودي معلقة نشا. هنخلطهم كلهم كده مع بعض، وهنضيف عليهم الكوباية الا ربع دي اللبن اهي، وهنحطهم هنقلبهم تقليبة حلوة عشان النشا والكاكاو. الكاكاو اي حاجة يا جماعة. هنقلبهم وهنحطهم على النار ياخدوا دقيقة كده يسيحوا معانا، وهنشوف نعمل ايه مع بعض. اول حاجة هنرص البسكوت بتاعنا كده، احنا حطيناهم على النار اهو، بس الدقيقة اللي هياخدها على النار هيفضل التقليب مستمر كده عشان تبقى ناعمة وحلوة كده، ما تبقاش تكلكع مننا. احنا حطينا طبقتين من البسكوت اهو، وهنروح صابين عليهم شوية الشوكولاتة بتوعنا بقى الجمال دول. الخطوة التانية هنجيب بقى التفاح بتاعنا، هنرصه كله، هنشوف هنعمل ايه تاني. احنا هنجيب بقى الموز بتاعنا، حطينا التفاح، وهنجيب بقى الموز اهو. طبعا انا بعمل صينية صغيرة، قالب صغير، انتوا حابين تعملوا كميات اكتر، صينية اكبر، اللي انتوا عاوزينه. بس هي الفكرة بس ايه، احنا هنشوف هنعمل فيها ايه، وبعد كده الكميات دي مقدور عليها على حسب اللي عاوز يقلل يكتر، دي براحتنا. الخطوة التانية هنركن بقى القالب على جنب، وهنجيب الطبق بتاعنا وهنفضي فيه بقى كيس الكريمة اهو، وهنفضي كوباية اللبن، وهنضربهم ضربة حلوة كده مع بعض. زي ما انتوا شايفين كده ايه، خدت 5 دقايق ضرب، بقت زي ما انتوا شايفين كده. المفروض ان انا هحطها في التلاجة 10 دقايق كده ولا ربع ساعة، تتماسك عن كده اكتر كمان. ماشي، انا هحطها 10 دقايق كده عشان تبقى حلوة. وهنرفع، احنا ضربنا الكريمة وحطيناها في الفريزر تاخد لها 10 دقايق عشان تتماسك وتبقى حلوة. هنا احنا بقى حطينا الفاكهة بتاعتنا اهي والموز، جبنا شوية لبن وعليهم نص معلقة صغيرة شوكولاتة، اللي موجود عندك كاكاو، اللي موجود، مفيش نفسك على اي حاجة. هنحط البسكوتة هنا عشان تتشرب من اللبن وتبقى طرية. وبعد ما حطينا الكريمة في الفريزر 10 دقايق ومسكت اهي وبقت جميلة، هنجيب كيس حلواني اللي هو استعمال مرة واحدة، وهنحط الشكل اللي احنا عاوزينه. عبينا الكيس كله الكريمة اللي احنا عملناها، هنجيب بقى القالب بتاعنا، هنا معانا القالب خلص اهو. هنجيب واحدتين بسكوت، يعني طحناهم طحنة صغننة كده، ورحنا ايه عشان نعمل بيهم شكل كده جميل. هنجيب بقى معلقة عسل، انتي بقى حطي الحاجة اللي انت عاوزاها اللي هتدي قيمة غذائية لولادك، اللي انت عاوزاه. وألف هنا وشفا، وما تنسوش بقى اللايك والشير عشان يوصلكوا كل جديد، وشكرا.